السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي فعاله ومضمونه 100%، اللي كتعالج السعال اللي هي الكحه، سواء السعال يعني الكحه الفارغه او الممتلئه، وكتطلق الناس اللي عندهم الربو وضيق التنفس، وكتعالج البلغم ديال الصدر. راها زوينه بزاف. هاد الوصفه غير مكلفه ومكوناتها بساط بزاف، وموجود يعني ممكن اي واحد يصوبها في البيت ديالو. الوصفه كما كتشوفوا وهي عباره عن خزامه كيف ما كتشوفوا. هيا عندنا السانوج اللي هو الحبه السوداء، عندنا فليو، وعندنا عرق السوس. هاد المكونات معروفه عند الناس، يعني كلشي الناس كتعرفها، غير هي غنبداو دابا في الوصفه. كيف ما كتشوفوا ممكن تاخذوا ملعقه صغيره من الخزامه، وملعقه صغيره من السانوج، وملعقه صغيره او ملعقه كبيره على حساب نتوما شنو بغيتوا. انا غادي نوجد هذه الوصفه اللي غنصوب، يعني غنصيب عباره عن سيرو طبيعي بحكم تجربتي انا. والله العظيم كنمشي لا فارماسي كنشري السيرو وما يقديش ليا، ولكن ملي جربت هذه الوصفه وجربوها العائله والناس اللي كنعرف وكانت عليها نتيجه فعاله، وغيبان لكم الفرق مده اسبوع، غادي تشكروني عليها. الوصفه كيف ما كتشوفوا غنبدا. كناخذوا ملعقه من الخزامه كما كتشوفوا، ناخذ واحد القليل، كل واحد شنو بغى. ناخذ ملعقه مثلا كبيره من الخزامه، ملعقه من السانوج، وراكم عارفين السانوج راه مهم بزاف، كيعالج الربو وضيق التنفس وزوين بزاف والكحه وكل شيء. فليو، هاد المكونات طبيعيه ومضمونه وانتم عارفين هادشي لانه مزيان للكحه. كناخذوا ملعقه من فليو، وناخذوا تقريبا 2 عواد ديال عرق السوس كيف ما كتشوفوا. هاد المكونات اخواتي غنضيفوا ليها الماء كيف ما كتشوفوا. ناخذوا شويه ديال الماء، لان هذا الشيء كله اللي درت هنا في هذا الصحن هذا غادي نضيفوه على النار وغنخليوه يتبخ، وغتشوفوا معايا النتيجه حتى الاخير. وغنضيفوا زيت الزيتون كيف ما كتشوفوا، راها مكونات طبيعيه 100%، نتيجه فعاله مضمونه. كنحركوا هاد العناصر جيدا تندمجوا لينا. نحركوا هاد العناصر جيدا، من بعد غنديروهم في كاسرونه فوق النار وغادي تشوفوا معايا. الان غنضيفوا هاد المكونات اللي ديجا خلطناهم، درناهم في كاسرونه ضعناهم على النار، نخلطوهم هكا، نخليهم حتى يغلاو مزيان تيطبخوا بعضياتهم. يعني هذوك المكونات حنا ما غاديش علاش بغيت نقول لكم بان هاد العناصر كلها اللي درت راهم ما مطحونينش، يعني عاديين كتشدوهم كتنقيوهم وكتغسلوهم. يستحسن تغسلوهم بالماء البارد ماشي بالماء سخون، وكنضيفوهم لان ما غاديش ناكلوهم هكا، يعني غادي نتناولهم هكا، وانما غادي هما يعني المكونات مزيان. وكنخليوهم على النار واحد المده قليله حتى كينسجموا لينا هاد العناصر وكيطلقوا في بعضياتهم. وغنمجوا لينا بعد ما ندمجوا لينا هاد المكونات هادو كيف ما كتشوفوا اللي دفنا على النار، كناخذوا واحد الصفايه وكنصفيوهم بحال هكا. ما كتشوفوا كيف ما كتشوفوا كيجي هكا على شكل سيرو. يمكن لكم تخليوه يزيد مازال يغلى، يعني يكون الكميه قل من هكا، يمكن لكم تخليوه هكا. كنضيفوه في القنينه ديال الزجاج، كيجي هكا سيرو طبيعي بمكونات طبيعيه
وزوين بزاف، ويستحسن انكم تستعملوه من الليل وتكونوا لابسين مزيان لانه كيبغي يدفى. كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا، على شكل بحال السيرو، كيجي سيرو طبيعي يعني. ومن الاحسن ملي تبغيو تشربوه مره تدفيوه مع الملعقه وتشربوها. هاد الساعه سالت الوصفه ديالنا. كنتمنى الوصفه تنال اعجابكم، وكنتمنى لكم الشفاء العاجل يا رب. وما تنسونيش بالتعاليق ديالكم وبلي لايك، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة، نلقاكم في فيديو آخر إن شاء الله بوصفة طبيعية أخرى، وشكرا.